بخير. استاذي بخير. الله يحفظك. قول لي، مع هذا الهاشتاغ اللي في مواقع التواصل الاجتماعي دايرين ضد عيد الاضحى ما يكونش على هذا الشيء ديال غلاء الاسعار، انت واش مع او ضد؟ باه. أستاذي العزيز، دايرين واحد هاشتاغ، قال لك الناس ما غيعيدوش. توشا واش تا لاباس؟ هذا هو الشعب الواحد، وخا يبيع الثلاجة ويشري العيد. لا حولي، عندهم شي حاجة مقدسة، ماشي وضحية كتهديها الله، لا، خاصك تشري العيد وصافي، عاد تشري وما كيهموش كيفاش وعلاش وكذا، خصو يشري وصافي، ريبه، يشري، يتسلف، يدير اي حاجه، خصو يحضر العيد. السلام عليكم، واش العشرين ça va؟ بخير؟ كلشي بخير؟ نتمنوا تكونوا بخير. فيديو جديد، réaction جديد، ما تنساوش abonner، partager، تفعيل الجرس. يلا نبدا على بركة الله، let's go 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 go. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, it's time. تعيش ب 50 درهم في النهار، تعيش بها. عندك السيدي، عندك جوج مسمنات فيهم عسيله، عندك مسمنه 40 ريال وحده، جوج مسمنات، جوج كيسان داتاي، ها هي. دير فيهم عسيله، دير سمينه. لا، دير العسل، ها العسل راه فابور. دخلنا عليك بالله، ما يوقعش لك مالا. انت من غتبقى يوميا غتضرب جوج مسمنات ومعاهم العسل فابور، خليتيها انت وش كيسان ديالها، يوميا غتبقى بهذاك الروتين، ما غتمل ما والو. الله يهديك. فهمتي؟ عندك 6 دراهم، انت فطرتي شايط عليك 4 ديال الدراهم، ساليتي غتمشي تقهوى، غتقهوى ب 6 دراهم، يعني شحال باقا؟ ها باقا لك واحد 32 درهم. عندك اسيدي 10 دراهم، غتمشي تغدى بها، اربعة ديال الباستيلات ديال درهم، ها خبزه كل نص فيه جوج باستيلات. شوية الحرور. وموناضه ديال 70 ريال وشوية الحار ضروري، و la sauce ديال المطيشه بنينه، هذا كيدير وخاصو 50 درهم يكملها وصافي، وكيما دازت ياكلها الحار هو في الخبز، كيما دازت خصو يشيطها فلوس القهوة. والله اعلم واش كيلعب تشيلسي عاوتاني ولا اش كيدير هو، باغي يشيط هاد اللعيبات هو اللي يقلب بالعالم. يا ودي الله يرد بك ويرد بأم سيدنا محمد كافة اجمعين. البنه. انت تغديتي، عرفتيني، بالليل تقدر دير goûter ما بين العشية الا شك شوية جاك الجوع، مسيمنه عاد دايزه مع العشاء، تقدر تاخذ الشعريه. الشعريه، زلافه ديال البصار مع شوية ديال الزيت العود، ها خبزه كاع. هادو هما اللي كيخرجوا على الوقت، غرارين عايشة بحال هذا يزيدك الزوبيا 50 درهم كافي. فين كافي يا ودي هاد الوقت؟ اشنا هاد الوقت كافيك 50 درهم؟ ها تمرض ما تلقى باش تشري الدواء، 50 درهم كافيك تا ماكلة. يلا هذا كيهضر على راسو، هذا ما كيفكر على العائلة. هذا خرج مع الصباح، سير شرب كيسان ديال اتاي، جوج مسمنات، قالك العسل فابور، صافي هادشي. عندك الحياة ساهلة انت. والله الا عجبني هاد الطائر هذا يا صاحبي، قاعد مع ديك الحوته والسلامون ولا شي بوريه ولا عصرطه كاملة يا صاحبي. مال هذا كيفكر في الرزق؟ رزق جيتها لعندو، لاش غيفكر في الرزق؟ يلا حاطين ليه بلاطو ديال الحوت يضرب فيه تما حداه، كلشي ديال الله. رزقك كامل، تبقى تخمم في الرزق، بغا يجيب لك، صيفط لك الله شي رزق ها يجيك، تبقى شنو دابا؟ على الدرة ما بقيتيش كتبغيني دابا؟ لبسي الدرة. ما بقيتيش كتبغيني على الدرة؟ لبسي الدرة، لبسي الدرة، لبسي الدرة. دابا بحال هادو جيبهم منبر اعلامي، هذا قلم الرصاص. وهاد ختنا هادي مو حشمنا نقولوها كاع، هاد المحلابه هادي. يلا قال لك ولا كيحكم لبسي الدرة، السيدة ما خلات فين مشات، ضربات المغرب وخرجات ضربات برا المغرب، وليتي باغي تحكم فيها انت؟ ولا تشدك يا وليدي تتوريك القراية كي دايرة، تتعاود لك، تعاود تخرقك من الاول، الا ما درتيش les couches في الصغر ديرهم لك. مال شعرك ديما واقف؟ خدام sécurité. هو بعدا داها في خدمته، ما حاضيش البشر. هو الصراحة اللي بغى يدخل هاد المواقع التواصل وبغى يتعاشر معاهم خصو يكون مفروح، ما يشدش في خاطرو. يلا دابا هادي كتقاد في شعرها وانت سوقك، ربي خلقها وكواك شعرها حرش ولا رطب، ربي اللي خلقها ما تنمرش عليها. ساعة زمطاتك تاهي مشات معاك التنمر ديالك، قالت لك خدام sécurité، وتا سوقك يا صاحبي تنمر، وتا راه بعدا احسن منك دايره واحد المحتوى خدامه عليه وكتقاتل. انت راه ما درتي والو، حادي بنادم يا صاحبي، سير حضي راسك. وصلت لعنده، عنده خروفه فيها 12 كيلو الزيت، ها قلت له بشحال؟ قال لي عطاوني 30. اذا انا شنو غنعطيك؟ خصني نعقدها ونعطي لامك نجلسك. هاد السيد مشى عند واحد مول الغنم، بانت ليه واحد الخروفه هزه، قلب لقى فيها شي 12 كيلو. قال لي شحال هادي؟ قال لي عطاوني 30. قال لي وانا شحال غنعطيك؟ قال لي غنجمعو وغنعطي لامك الفم. انت واش كتوكلو الفرماج الحمر؟ نتوما كتبقى شهرين ما عادش كتعنفو يا صاحبي. كنجي عندنا هنا اللي كيتفروح، اللي كيشدو الكوليسترول، اللي كيشدو القولون العصبي، اللي كتشدو المعده. امالكم اودي تبيعوا لينا الجوده، نتوما كتبيعوا لينا كفاس الكفاس كفاس وبالثمن. وانت في نظرك الدلاعة غتلوحها من الفوق، واش غتبومبا نفاخة؟ انت راه غتهرس. علاش مضيع هذيك الدلاعة؟ عطيها لشي واحد ياكلها. ودي اش هاد ال concept ديال قايني لك؟ مالك اودي؟ عندك ما دير بالفلوس؟ سير قرد وعطيها للناس ياكلوها في سبيل الله. بلا ما تعذبي راسك وتكتبي في الكومونتيرات كوثر كولي بليمنيه، كوثر علاش كتاكلي بيدك؟ بلا ما تعذبوا راسكم، كناكل بليمنيه، راه الكاميرا كتصور. اقسم لك بالله الا التاخير تاخير تواخير والتواخير تواخير. حاطك سي وراجل كانوا بكري هذيك الرفيسه يقعدوا على قوم ربي العالمين، كلشي ياكل ويشرب. حاطها هي وراجلها ودايره live ومناقره مع الكومونتيرات، كتاكلي بليسريه، كتاكلي بني، تاكلي تا بحياتك هذيك. تا ما يكونوا شي حاجة مقدسة تبقى مقدسة. ناكل انا وراجلي السترة راه زينه، ناكل انا وراجلي لاش مبينة المال؟ راه كاين اللي ما عندوش، الناس كاع عندهم. راه كاين اللي داير شاد ال connexion اخاونا من الزنقة، كاين اللي عطى ليه شي حد وكيتفرج ودي ذنوب عباد الله هكاك برزقهم هما. كتاكلي في الرفيسه، مالك يا بنتي تتعيقوا لا؟ صور بالوقلو. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، كاينه اختي شي رفيسه بلا يد، بسم الله. ها هي بلا يد. هو كياكل بلا يد. كيعرف. كيعرف. انا non، بالخصوص الرفيسه والكسكسو الا ما تكالوش باليد بحال راك. وعدو يا شي واحد كيبغي يمثل عليك بانه عايش للسعادة وعايش العكس. لا، السعادة ما كيبينهاش، اقسم لك بالله. شي كاع اللي كيبين لك المظاهر وكيبين لك كدا، عرفوا بانه عايش الاكتئاب 100%. والناس اللي عايشه السعادة هما اللي ما كتبينش السعادة ديالهم، بينو وبين راسهم. شي كاع اللي كيبين لك انا مشيت هنا وجيت من هنا وبديت تبوزخ عليك ويبان لك، عرفوا راه والله حتى مكتئب بالرب، محروم، محروم اقصى درجه، محرومة يا اختي. تحرمي على راسك، بديت تحرمي على الناس. سمات حتى كسعدتي عرضي على امك، ما عندكم نتوما، ما عندكم عائلة، كلشي مات. تعيطوا على الجيران، عيطوا للناس وحطوا قصعه قداش وبارك تضربي فيها انت وراجلك، كديو في ذنوب عباد الله هكاك، ذنوب عباد الله والعائلة وكل. الا عطيناك 30 مليار شنو غدير بها؟ عطيتهم لي 30 مليار غادي نخويا خويا البلاد، غنخلي لكم 29 مليار وغندير شي مليار وغنمشي خويا البرازيل، غنسكن ولا شي تايوان ولا شي بلاصة. اش بغي نمشي الشينوا؟ الشينوا صحابي. هاد خونا هذا شارب شي دوا ما كيتباعش في ال pharmacien. كيفاش 30 مليار غنخلي 29؟ حيت ما كايناش هي اصلا. كون كانت كاع ما يخليها، فين غيخليها؟ وها كيحلم، ها قال لك 29 غيخليها في المغرب ومليار غيدي معاه، قال لك البرازيل ولا تايوان ولا الصين. اللهم الصين اصاحبي، تما الحشرات واندومي. ما كاينش فيه الشينوا الناس. غنسكن حدا شي جامع مليار ونسكن، خذوا 39 ولا 29 مليار وتفكوا معايا. راه الرسول صلى الله عليه وسلم قال كثرة المال كثرة الحساب. راه تتبغي تدخل الجنة يقول لك تعالى سي باقا واحد 16 مليار نتحاسب، تتبغي تدخل باتي باقا واحد 34 مليار. اللهم تموت تخلي خو 40 درهم في جيبك ولا 45 درهم. تموت. الا في هادي زمطتيني يا شريف، في هادي زمطتيني. كاين قوة الفلوس قوة الحساب، اللهم قليل. حتى في الحساب تجيك القضية مرخوفه، لقاو ما عندك والو، ما عندك علاش تحاسب، لا ورث ولا تلعب. يقول لك خليتي الفلوس لفلان، وليدات طحنوهم في هادي، جيتي طويل غتمشي طويل. موت يقول لي راه عنده 16 مليار جيبو، هودوا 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 الجنة ولا جهنم، بقاو يحاسبوه. ها كنصوم اخو على قد الحال، صعب شوية صافي، ماشي ديك السام اللي كتعرف. كنبقى ناعس حتى الربعه، نوض نتغوت مع الوالدة شوية، نمشي نجيب دويره نجي نفطر، طلعت لي الدم نفطر بالزنقه. شو هاد الفقراء يا صاحبي، راه عالم اقسم لك بالله. طالب السلاب اللي مسكين ما باغي والو، يلا حتى الفلوس ها في الحلم وباغيها مليار، هو ما باغيها كاع كاملة، خليها قال لك ها خذوها وعطيوني انا مليار. يلا خايف تا من الحساب ديال الاخير هذا. شوف ترى الفقراء، ها البوجور ديالكم من عندي والله، ها هو ان شاء الله الا وصل هذا الفيديو، ها البوجور من عند خوكم عبدو.